يعجبي الحال باغا السياق اللي يعني كل وين شاركين يربح، كل وين شاركين يربح. خاصة كنو تربح برا التيتر تربح الحاجة طاي تربح بالك تسنان لي كوليغ نندن دوني نندن هامو اتخمر في حبيبين اتخمر ما كيتو لامبيونس جراون يعني المنافسه هي هو عارف شويه حتى على خاطر تمطط دائما تبغاتي ليه شباح وتبان لها طاس المنافسه تبان سيرتو نتقصر نتصاصات متفهم ما تخسري ويفاس نحزن ما تربح ثلاث الفرح بون سي فغي ما صار نحزن سي نورمال مي ونتحسب دار ثيابنا باسكو نميوسان شحال كيني افون الكونكور شغل دي موا افون الكونكور نميوسان دونك نوغال فريمون دي زامي تيم دوكال نتمسفاهمه طاس ان شاء الله ربي يوفق ان شاء الله. هذا اللي غير مس مراد يعني الخدمه ياكي حاجه تشبح في قشيشين يعني دباننت وي ايوا غير المستقبل ان شاء الله تصير زاد الخدمه هذا سمعت شو يسوي النون ترى مي اطاسي سي قارن ترى نخدم ميسكابيلي يا با داكتيفيتي تكون نخدم لي زاكتيفيتي ميسكابيلي ديجا لا لي زاكتيفيتي نصدر داكي ديجا دي زورغانيزم داكي الجزائر نروح ساقفو اسمي سنه اون سو مومون ميسكابيلي الحمد لله سون فيزا ايتي بوزيتيف لا يو سون فيزا ان شاء الله ثورة اون فا اسنهجي اهلا مقرن à l'étranger et puis نظن d'ailleurs اون اكسكلوزيفيتي لانفورماسيون كي toujours نقرا انت دار ما من تزرعها c'est Miss Culture TFA c'est un concours tchéco-franco-amazigh. Il va se passer à Prague le mois de décembre Inch'Allah. Anida Damia va représenter à Prague, c'est un concours Anida de représenter les pays Anida لن يمازيغون. داميا تمثل الجزائر en tant que Miss Kabylie Inch'Allah. نعم كنت عارفه ولا لا؟ لا غزرة غارة مي شحال كي قال سي دي دوكيومون يفرغ شحال كيني قريت جين سوربريز بون الا واش متهكا ولا واش متهكا صح ما تبان والو في بلي فرحت لا مازال من بعد انا فرحت ان شاء الله ما تربح ليكيب ناسيونال ان شاء الله يا ربي نفرح من الحقار ديالنا البحر ان شاء الله يا ربي كمل ناض فما تيتخسن يعني تمورا يعني حضر نديس وقينا تما c'est une information que je préfère وقات نديفلوبي dans un autre contexte parce que نسعى الوقت الموضوع de décembre mais الدوغال توجور وصل الخميس كيا يوصل الخميس كيا ديال الديفيلي دو مود كي نخدم ازال تقندور القبائل خاطر قرات ديما ومازال تيدينيا ومازال تيدينيا تاكسيو في القبائل ناخذ قندور القبائل ما تبغيش كذا زال الا خاص رمضان ديفيلي دو مود بروفيسيونيل ماشي شغل تخدم اكسبوزيسيون عطاوي فيخ قاضينا دون ان جاردان بوبليك نطاوي نخدم من اكسبوزيسيون تاع الدين ان ابيرسو اني اذا تجن لاغوب في الحيض في الطاوله تيالي غبار ومن بعد الغاشي وتولينا لا ميم با لا روبني مي بار كونت ما تبريزونتي دون ان ديفيلي دو مود سي اوتر شوز عند ثقشيش اترنو زالي لا روبني يرنو نبيد ثيكسيوين القبائل نرند لا توش دو مدام سدود اني داير لا تونيا قلت لسا ميسكابيلين مدام سدود اسمي ساني ذا ثلا لا توش شاويه تيلي لا توش الجروا تيلي لا توش الكراكو سي سكي دوموندي قال يرنو نختار لا بيريود داكيا لا بيريود تمغريوين زادتي 30 كدرو حتى وليت وفيما تيخسن السن الخميس ان شاء الله يعني زمرن الكل الدنيا تدا سنه ولا انا فرجان سي سور انفيتاسيون خاطر امكانو مقررطاس زمرن نواكل غاشي ان شاء الله نعرض كوني تكونوا سلي تيليفزيون ان شاء الله نروح نخدم من وين نخدم من des reportages. Sinon, on va faire un bon reportage photo. On va diffuser sur le site web, il y a que le Facebook. كشينا ميك تولد يعني الخدمة الثقيلة الصحفاظ في الفروض عطاي ولا عوايد يعني الخدمة يجي أي كل كلته موق باش الركاب يلاقيم يعني وتوسن الكل ذي مكان. ترى الزريط نتيد لنا داميا ما تخدم مثلا ديفيلينا عن كونكورنا. ديجا لو فات فتين لا ترفع لي كرياتريس ذاكيا دمليل تيارست. فكل يوم تتفك الاكسبيريونسين سي تايض الكونتاكتيز خاطر ذاكي لاني وضيين بوزكان اسمي افليسن يا عزازكا الوغ سي كات ريجيون اني ذا ديجا ميوساننت ومن بعد كل يوم تتفك ليدي تايض
ونظن تيسين الغاشي نظن خاطر ترى يود ما يبغى دير اون روب كابيل نا يوث الالجيروان وين يزرب اللي الذي عزقا سي اكوتي هذه راح يدير في الطوموبيل هذه راح نظن داكي باش الغاشي اتزرن باللي لا غوب سوا كابيل نا الالجيروان الكوت با شير ما كونت تو تادريس على سورس ما تروح لا كرياتريس اكتي تزنز ماشي افيك دي ليكزاجيراسيون. ايوه الحاجه تاع خصم يعني تحقق مسك الخدمه ياكيه لها ان شاء الله سيدي قورين شميني داميا يعني ثرا حميكاني هو ضد شو تبغيض ثرا شمين تشبيه القبائل اشو لم تخمد سير الزاه ان شاء الله سير زات ديجا ساعدير الباكينو ان شاء الله اكيد ان شاء الله باسكو لا بريوريتي نو بيان سور الا قد كمل القرايه نو هذا الحق النيفو يونيفرسيتير بون après j'aimerais bien savoir الخدمه pourquoi pas journaliste ان شاء الله dans un aéroport chef d'escale ou en tout cas un travail ماشي un travail de bureau plutôt الخدمه ديال اشو تخممت ويقينا راس الماكينه en fait الماكينه كي je voulais représenter la robe kabyle فغي غتبينا فقدر في القبائل فغي غتبينا القيمه تقدر في القبائل حنا رحت لا فوتو تاع ثورة كميني ايو لي فوتو يتخسن شو تخدم مقع الحاجه تاع زعيمت يعني مخالف انت الخدمات لو كان نحسب لي موديل اللي نبريزونتي قسمه كي نخدم لي ديفيلي دو مود قلا بريسك 4000 5000 موديل كل في نبريزونتي دي موديل الوغ كي ثورة خاطر ثورة لا نوفيل جينيراسيون كاي لو كانت مودرنيزينا لي توني وي وقال لي موديل دي جديدين الوغ باش هكا كاي لا جون فيه تلبس لا روب سينو ترى مو خدمنا لا نوفيل توش الى روب كابيل في حداينا كي حملت الحاجه نظن الو كوم سا او موا يعني تغن سنين بلي لا روب كابيل تزدا صوره اتص حل هاكي التجديد الثاني ما تتخسن ولا تاقينا توجور لا روب كابيل تقم دور ثنبوزكان ديك سكسيو ثنبوزكان مكل تدرت ساعه تكسيوثيس وكل تكسيوث تبان مخ تخاض مخ ثيكا دونك تينا يكشعلن تينا مبوزكان يعني غير سنت المعنى كل ثقندور ترسل المعنى لحسب لا ريجيون نس وي كل لا ريجيون سبيسيال لكن تتخاضي ماشي كيف مصاير وتمشى بين ترى enfin كل اللي تقدر القبائل مي مخالفنت واش انت تاقيني تسليف مبوزكان مبروك في اللاس ايوه الله يبارك يعني من توالى بلي مخالف والحاجه تشبه الثاني يعني ثلاث لي كوتوم النار يعني الجزائر مقرطه ولا الجهه ناشنويين عيشاويين يا بوكو دو شوز ا ديفلوبي دينا يعني غرسن خاطر في كل ريجيون تاع لا توشينس كل ريجيون داميا شنو انت توجور بوزكان بوزكان فور بوزكان ماد باسكو ان فيت لا كوليكسيون يو تريغات بوزكان دونك بوزكان تعقلت باسكو تشعل سميتها شعل العقاش شنو العقاش تاع الوغ كو لان باغ اكزومبل في ذاك نيواضيين في تاع تكسوت نيواضيين تيسفيفين شوف مخدوم وشعل نتاعو تيسفيفين مخدوم التلخيض ساعه تكسوتنا ان اوتر موديل تكسوت نيواضيين يخدم اوترومون دونك حل دي تيزيوزو كنين نتفرق مجر ايواضيا بوزكن بصح بالك غير نفاسي تيزيوزو مثلا عند فلان غيباتنا يسن باللي ثاق ندور القبائل وخلاص ويفهمها راه باللي جوستومون فايلا قنشطرطاس لي ديفيلي ان شاء الله نساهل دم قران ان شاء الله نساهل دم قران ان شاء الله سيا لا لونطري اني ذا نوغال ادنس سوفون الجزائر نوخا لي دوت ولايه اني ذا نسفهم ذا شو لا غوب كابيل ذا شو لا كوليكسيون خاطر ماشي لا غوب كابيلي كلاندي لا كابيلي لا بروف بيسك تيلي مدام سدود تندي لا كابيلي تخدم على لي غوب تخدم لا توش كابيل مي تخدم ان اوتر موديل الو سي بور سلا ترى الغاشيه ديال سناس الخميس ديكوفرين كيك شوز دو نوفو خاطر توجور ترى داكي يا دي كوليكسيون de toute façon كاينين
اديني غا لافونس بلي الغاشا دياسن وتندمنا على خاطر ادوالين الحاجه الى الحاجه تجديد اي بي سي لا بيريود ثلاثي سليت اليوف انا لا غوبسا الصدار سي لا بون بيريود خاطر ميم لو ديفيلي كي زمرضه ديني سي لو رونديفو دو لا روب كابي سي لا 5e ايديسيون نبدل كان لو تيتر نانا اون اوتر كوليكسيون خاطر ترى شاك اني نخدم لو رونديفو دو لا روب كابي وتصدر الحمكين قار اذا يروح انت زوجنت توينت لا روب كابيل دائما حضر كيتسن ثورا سق حمكين قرار روضي ديسين تصدرا يعني توين التلمساني القبايلي الكل مكان يعني ما كيتولد ثورا تيسنان لا روب كابيل وقيمش خيس غير الجيت تسكيدي تصديرها وي تسكيدي تصديرها تسكي مليح ديال تصديرها ديجا برومييرمون ديجا ديال لا تراديسيون ديال الجزائر كامل لا روب كابيل ثلا تاكسيوت القبايل ثلا دونك وزميرات اللي تتصدر وتصير تاكسيوت القبايل اي غير باش هزمر لا روب كابيل تيور الكل ذي الولايات نتمرتنا لخاطر فكاو ذم يشبه ثراش ناشو خاطر سكيدي تقاليدنا وزميرات الكاس بيان سور تاكسيوت القبايل تشبح يعني اين لن نتمورثنا يشبح ميس كابيليه تنتلساين توني شاوي يعني تفقد بيان فلاس الله يبارك يعني مزجم جارنا الشاويات تزرد كمان كيني خدمه فيزيتات 43 ولايه دي ثمورتنا alors il y a beaucoup de choses à voir des ثمورتايا alors il vaut mieux بنادم يتغير كان نذايا تموت على القدرات زمرضات الزيضيله الى الجزائر وتاع القدرات سوا سور تو لي بلان ça soit le paysage ça soit les traditions ça soit le gâchis ça soit شو الا ندغر ناضي مورتنا ونسعينا راه برا ذي مور الجناس وي تخص الصحراء البحر رايا نافيزي ومام الغاشي تفضل لي جون الشرق سانا لا كاركتير انسان لي جون الحمد لله نسال العوايد الحمد لله نسال الحفاف بارتو ça soit الشرق الغرب الصحراء سي بور سلا ان شاء الله ربي يشناون نظام يا حامل كنقار اولا نقار وشو تينيت دينار ان شاء الله دائما قيمه ميس كابيلي اسن جرب كنيتيا اسن جرب كنيتيا ان شاء الله يا ربي ان شاء الله هذه نت بزاف ديال الناس عادين خاطر الحاجه ونزمعنتو الا قد زو خضر دينار كاين ميس كابيلي بغات تبين عطاك ندور القبايل ثمطات القبايل هذا لاني 2014 2015 سفيني جديد باين 2015 دا تقيم فايض باقي معليش ساعه تقيم ان شاء الله دائما كيميني تشبيح ديال القبايل ان شاء الله كشيني مراد ديجا الدنيا انتينا سنين يعطيكم الصحه لي جون يدي تبدا نيدنا غادي تعاونن ماشي ديالنا دنيتيني سي سميس سنين انا ذوك الذي تساوين اموسنا وغفالو ياك لونتوراج يجينا يعطيكم الصحه الهاشمي موسى ياكو كذاك الا يدنا أنا نتشكر إما ولا ميس كابيلي تكن كونفيونس اللي تنسن وإن شاء الله هاي المجال هذه اللي ضم قران رمضان هذه 2 سنين بلي لا ان غران بروغرام ديال رمضان ودا شدني 1 2 3 فيفا الجيري ان شاء الله ان شاء الله يشرب حثايش ان شاء الله كل نفرح ذي همورثنا غنقيم دائما دي تيزي وزوار وحنا خم نولد مع مريم يزرو ويج المهرجان داك ناض في شتا داك نرقص حما كيتوسن غير سوار روديسي شبحان ثان توسن سترقسيس يشبحان ضفرات وريقثو من عبد العزيز احمد فاسكاين عرديس من ناوينا زورن ديمقراس يفرج دو فرهت الهدف نونده سلحسابني مزجورن إلا جرسنا دي درائق ومزوار دو شجاع